حافظينهن؟ ايش هذا اللون؟ ايش هذا اللون؟ وايش هذا اللون؟ وايش اخر لون؟ اسود. تفضلي. هذول 4 الوان لعلم فلسطين، صح؟ في غيرهم؟ تعال ارجع لورا شوي، ارجع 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 ارجع. ايوه ايوه امسك ايدك. ايوه ايدك هيك هيك. ايوه امسكيها منيح. طيب في غير هذول ال4 الوان لعلم فلسطين؟ اكيد اتفقنا. حلو كثير. الوان علم فلسطين هيك بيكونوا؟ بيكونوا ايش؟ مخيطين، صح؟ خلينا نشوف اول شيء اذا في شيء جوا ولا ما فيش شيء. في شيء جوا؟ تمام. خلينا نجيب اللون الاسود واللون الابيض واللون الاحمر واللون الاخضر. تعرفوا تخيطوه؟ اللي بيعرف يخيط يرفع عبره فوق، ويلا نخيط مع بعض.